السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا في مايكروسوفت وورد. ادي ملف اللي فتحناه المرة اللي فاتت عن تاج محل. نيجي هنا على insert، في insert pictures مثلا هندخلها هنا. البيكتشر دي صورة بتبقى من على الجهاز ويمكن قلناها قبل كده. مثلا ادي صورة ممكن نضيفها في وسط الكلام، وفي ممكن كمان ان احنا نعمل insert online pictures. مثلا هنكتب هنا تاج محل، اختار صورة من الصور الموجودة. هنلاحظ هنا اول ما الصورة موجودة، طبعا الصورة احنا ممكن ان احنا نصغر مقاسها نكبره زي ما احنا شايفين، ونلاحظ هنا اول ما دخلنا البيكتشر الموجودة ففي عندنا حاجة اسمها فورمات، وظهرت الايكونز اللي موجودة فيها دي. وبرضو لما تيجي اول الصورة موجودة فيها هتلاقي البوكس الصغير اللي على اليمين. البوكس الصغير اللي على اليمين ده بنقدر منه نرتب الصورة مع التكست او النصوص اللي مكتوب هنا. لو عملنا سكوير زي ما شايفين كده، بص الصورة بقت عاملة الكلام بقى حواليها من كل جانب. ولو احنا اخترنا هنا مثلا فوق وتحت اللي هي توب اند بوتوم، بقت الكلام فوق وتحت فقط. ولو احنا برضو اخترنا هنا مثلا ثرو، لو الصورة دي كانت بينها مفرغة كان الكلام هيبقى جواها. ولو جينا اخترنا ان تبقى مثلا behind text هتبقى الصورة ورا الكلام، ولو اخترناها in front of text هتبقى قدام النصوص او التكست. وادي نرجع للاونلاين تاني، في هنا حاجة فوق، وطبعا الراب التكست اللي ظهرت دي ممكن ان احنا نختار من العمود اللي زي احنا شايفينه فوق ده، نقدر نختار منه اللي هو اخترناه قبل كده بس بايه من فوق. طيب في هنبص هنا هتلاقي في حاجة اسمها بوزيشن. البوزيشن دوت عشان نعملها لازم نصغر الصورة كده عشان تقدر تشوف ايه هو البوزيشن. ادي الدوكيمنت اللي عندنا. هتيجي عند البوزيشن هنا تختار مثلا فوق على الشمال، يروح في الصفحة فوق على اقصى اليسار. لو احنا عملنا كده يبقى في الصفحة في النص، لو احنا عملنا على اليمين، لو عملنا في النص بقى في نص الصفحة، لو عملنا على اليمين تحت، وهكذا. ادي على الشمال، ادي فوق. يبقى احنا البوزيشن، نرجع نغير تاني نكبر الصورة تاني. يبقى البوزيشن اللي احنا بنتكلم عليه دوت ان ده البوزيشن او موقع الصورة جوه الصفحة نفسها. نرجع تاني نخليها برضو، نخليها في وسط الكلام تاني. وفي هنا بقى لو احنا بصينا ادي التابة اللي فتحت اللي هي اللي اسمها فورمات، في اللي هو البيكتشر ستايلز اللي قدامنا دي، نقدر نختار اي حاجه منها زي ما احنا شايفين. ادي الشكل ده، الشكل ده، الشكل دوت، اي ستايل من اللي موجود ده نقدر ان احنا نختاره. ونقدر بعد احنا ما نختاره نعمل بس رايت كليك عليها كده، وهيبقى في حاجه اسمها فورمات بيكتشر. كل اللي احنا اخترناه ده بالتفصيل هيكون موجود هنا اهو. يعني مثلا لو افترضنا ان انا جيت في البيكتشر بوردر اللي هو، وادي عندنا انا عايزه مثلا يبقى داش كده. شايفين البوردر بقى عامل ازاي؟ هتيجي هنا البيكتشر بوردر ده، يا اما تروح عند هنا تروح عند الصورة نفسها وتعمل البوردرز اللي موجودة، او ممكن تيجي هنا تكتب هنا بس ادي ديت، وتيجي في حاجة اسمها مور لاينز. مور لاينز هيفتح لك على طول المكان فيها اللي هي لاين اللي هي تحت اللي موجود عليها الفيل واللاين. وطبعا لو اخترت برضو الفيل ادي برضو لو انت عايز تختار حاجة من اللي موجودين هنا. وطبعا الفيل دي مع الصورة ما تنفعش عشان الصورة دي صورة. الفيل ده لما يكون في شكل انت عايز ايه تملاه. في برضو هنا البيكتشر افكتس، ادي يمكن اتكلمنا عليها قبل كده ان احنا في الريفليكشن اللي هو الانعكاس والشادو واللي هو البيليفل. لو اخترنا مثلا حاجة من الحاجات ديت اهيت مثلا وعايز ان انا اعدل فيها، طبعا انت ممكن تروح هنا على طول. ادي الافكتس اللي بنتكلم عليها، وادي الريفليكشن اللي احنا بنقول عليها، والروتيشن والبي 3 دي فورمات، وادي البي ليفل اللي احنا قلنا عليها من شويه ان انت تقدر تختار من هنا. وادي كمان ان انت الماتيريالز ده تعمل كده تغير في الصوره، واللايتنينج كمان ان انت تختار دي. فسواء اخترته من هنا او اخترته من هناك تقدر ان انت تغير في الستايل
بتاع البيكتشر. في عندنا هنا حاجة مش هتكون موجودين في الشيب او الشكل، هتكون موجود في البيكتشر اللي هي الصورة دي. الصورة دي في حاجة اسمها بيكتشر كوريكشن، هتلاقيها هنا اهوت، وهتلاقيها ادي الكوريكشن. ادي الكوريكشن لو انا عايز اعمل شكل من الاشكال دي هيغيره. طبعا هو مسافة ما غيرت، وانا عايز اعمل بس في الاوبشن اغير فيها اكتر، هخش عندها من هنا وادي البرايتنس بتاعتها والكونتراست. ما عجبنيش الكلام ده كله، ريسيت. وادي الصورة كمان الاصلية اهيت، تعمل فيها كده زي ما احنا شايفين. وفي فوق هنا برضو حاجة اسمها الكالر مثلا عايز الصورة دي تدي على لون اخضر مثلا. اول ما عملنا كده هتلاقي على اليمين ادي بيكتشر كالر، ادي اللون اللي احنا اخترناه، ادي الاخضر اللي احنا اخترناه. طبعا انت ممكن تغير اللون اللي انت عايزه من هنا اهوت. وفي حاجه اسمها ارتست افكتس زي ما احنا شايفين، ادي تخليه كده. طبعا ولو هو جه هنا قلنا افكتس تو اوبشن، هتيجي هتفتح لك الافكتس اللي موجوده. ادي الارتست افكتس هتلاقيها موجوده هنا في تحت التاب بتاع الافكتس، عندك تحت خالص في ارتستيك افكتس. طبعا ان انت ممكن تغير برضو في الاوبشن اللي موجودين فيها، وادي او تغير في اي حاجه من دي. طبعا انت عملتها ريسيت، كل حاجه انت عملتها هنا هتيجي تعمل له، هتلاحظ ان هي موجود حاجه اسمها ريسيت بيكتشر. لو دوست عليها هيرجع لك للاول خالص، ان انت المسافه نزلتها يعمل لك ريسيت او يرجعها لاول حاجه لما عملت لها داونلود. وفي طبعا تشينج بيكتشر لو انت اصلا عايز تغير الصوره ديت. وفي السايز دي كومبريس بيكتشرز، ان انت تضغط الصوره عشان حجم السايز بدل ما يتعمل لك اوتوماتيك. هتلاقي فيه هنا ادي 220 بي بي اي، وفي اللي هو الويب 120 اقل، وفي اللي هو الايميل اللي يبقى 96، بحيث ان هو يقلل الحجم بتاع الملف. في طبعا الكوربس دي ممكن تجيبها برضو من هنا، او من عند البيكتشر هتلاقي فيه الكوربس هنا. وممكن طبعا من هنا ان انت تختارها. ادي الكوربس لو انت عايز تصغرها شوية مثلا، تقص الصورة زي ما احنا شايفين. وفي هنا الروتيشن، طبعا الروتيشن ممكن من هنا ممكن من هنا، تقدر ان انت تعمل لها روتيشن الصورة زي ما احنا شايفين. وبقية الاوبشنز انت ممكن تقعد تغير فيها كلها. في كمان في انسرت هتبقى انسرت الشيبس. لو احنا جينا مثلا ادي في التكست اللي موجودين، جينا هنا مثلا وقلنا انسرت شيب، ادي الشيب مثلا، الشيب ده هنختاره. ادي برضو نفس القضية، لو انا عايزه يبقى في وسط الكلام، لو انا عايزه يبقى اللي فوق وتحت بس، او يبقى حوالينه زي ما احنا شايفين كده. الفرق ما بين اللي انا دخلت اللي هو الشيب او الصورة، برضو هيطلع لك فيه هنا فورمات، وبرضو في فورمات في الغالبية هتبقى زي بعض. بس هنا لو تلاحظ هنا الشيب ده ما بقاش فيه اللي هو البيكتشر موجود، بقى اسمه فورمات شيب مش بيكتشر. طيب لو انا كمان الفرق ما بينه وبين البيكتشر ان انا اعمل رايت كليك كده واقول له اد تكست. لو انا عملت كده اد تكست اقدر ان انا اكتب فيه الشكل مثلا. بقى عندي هنا اول ما اكتب هنا التكست اجي ادوس عليه، هتلاحظ ان في هنا تكست اوبشن غير الشيب اوبشن. يعني الشيب اوبشنز اللي احنا عارفينها، وفي تكست اوبشن كمان ويمكن اتكلمنا عليها في فيديو سابق، ان انت تعمل للتكست ده نفسه تعمل له كمان شويه فورمات. ممكن اصلا تعمل له شادو زي ما شايفين كده. انت ممكن اصلا تكبره هنا عشان تشوف الستايلز اللي احنا نعمله. تيجي هنا برضو على الكالرز، لو انت عايز الكالر تخليه كالرز تاني. لو عايز تعمل له زي ما قلنا من شويه تعمل له شيب، والشيب ده تعمل له السايز بتاعه وتقعد تغير فيه، وريفليكشن وجلو وكل بقيه الخصائص دي كلها تقدر ان انت تعملها على الخط، تعمل له ستايل اللي هو جوه الشيب. ولو رجعت تاني للفورمات هتلاقي فيه التكست دايركشن او اتجاه اللي هو التكست المكتوب. يعني ممكن تخليه كده مثلا، هيبقى بالطريقه ديت.
او تخليه برضو عادي، او تعمل له الالاين اللي هو يبقى يا اما فوق يا اما مثلا في النص او تحت. وطبعا الاوبشنز دي تقدر تعملها من هنا او تعملها من هنا. في حاجه اسمها هنا كرييت لينك. الكرييت لينك هنا الشيب اللي احنا شايفينه التكست بتاعه جوه الشكل، لكن احنا ممكن اصلا نيجي نعمل مثلا تكست بوكس هنا مثلا، نكتب، نيجي هنا ونقول له كرييت لينك. لما تيجي كرييت لينك هتيجي تدوس على ده يقول لك لا في تكست بوكس، فانت لازم عشان تيجي تقدر تعمل كده ادي هيكونش فيه تكست بوكس زي ده كده، ونيجي هنا نعمل له كرييت لينك، ونيجي هنا هتغير الشكل زي ما شايفين بقى ده لينك لده. يعني انت تيجي هنا عشان تضيف اي حاجه التكست نفسه بتاع دوت اللي هو تكست اوبشن اللي هو ده. يعني انا مثلا لو جيت هنا وقلت ده نص الشكل وجيت ضغطت هنا على الشكل دوت هيفتح لي التكست ده، واجي هنا في التكست اللي احنا شايفينه ابدا ان انا اغير فيه زي ما احنا عايزينه. مثلا افترضنا اللي هو الفيل ادي عايزه يبقى اللون ده اتغير معايا، يبقى انا بتكلم هنا ان التكست ده اللي هو الفورمات بتاعته بقى يعتبر ان دوت ينضم للشكل ده. كل حاجه انت هتيجي تعملها هنا مختصه بالشكل ده، بقى في لينك ما بين التكست اللي موجود ما بين اللي هو الشكل التاني. في حاجه تانية هنا في فورمات، ان لو رحنا عند الشكل ده وجينا في حاجه اسمها edit points end points هيطلع لك زي ما شايفين البوينتس اللي قدامنا. تقدر ان انت الشكل الموجود ممكن تيجي عندها مثلا دي تسحبها كده، تيجي عند دي مثلا تسحبها كده، وتيجي عند دي دوت درجة السحب زي ما شايفين ممكن من بره او من جوه، بحيث مثلا ممكن يبقى الشكل ده كده واجي هنا مثلا وعامل ده كده واجي اعمل ده كده، بحيث يبقى فيه مرونة في تغيير الشكل اللي انا بعمله. في كمان عندنا هنا اللي هو الالاين. الالاين ده اللي هي المحاذاة، بس هنا تظهر لما نيجي ندخل شكل تاني. مثلا هنقول الشكل ده نعمله هنا مثلا. عشان نستخدم ده لازم ندوس على ده على الشكل الاولاني وندوس شيفت على الشكل التاني ونروح عايزين نعمله الاين. لو احنا خليناه رايت هتلاقي المحاذاة بقت يمين، لو انا عايزه مثلا ليفت هتبقى المحاذاة ما بين الشكلين شمال، ولو انا عايزه يبقى سنتر هيبقى في النص زي ما احنا شايفين. يبقى كل المحاذاة دي على حسب انت مختار ايه. في بقى حاجة تانية اخر حاجة هنتكلم عليها اللي هي ادي ندوس بس على الشكل ده مثلا في ادي فورمات. الفورمات هنا ده اللي هو الشيب هايت او الارتفاع بتاع الهايت، لو انا عملت كده هيبدأ يكبر، وطبعا وده العرض بتاعه نقدر ان احنا نغيره من هنا. طبعا انت اصلا ممكن تغيره من هنا او تغيره من هنا مفيش مشكلة، بس ده برضو اوبشن تاني ليك ان انت تعمله، او حتى هون كمان من تحت. وهنقف لغاية هنا، وان شاء الله نكمل في فيديوهات قادمة. ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب عشان يجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.